أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامعین و ناظرین، تمام عالم اسلام کو شب قدر اور نزول قرآن کا مہینہ مبارک ہو. اور دعا کرتا ہوں کہ اللہ پاک اس ماہ مقدس کے صدقے میں کرونا جیسی بیماری سے، وبا سے تمام عالم اسلام کو چھٹکارا عطا فرمائے، اور اللہ پاک تمام عالم اسلام کی مدد فرمائے. آمین یا رب العالمین. وَبِصَوْمِ غَدٍ نَوَيْتُ مِنْ شَهْرِ رَمَضَانَ. وَبِصَوْمِ غَدٍ نَوَيْتُ مِنْ شَهْرِ رَمَضَانَ. اللهم إني لك صمت وبك آمنت وعليك توكلت وعلى رزقك أفطرت. اللهم إني لك صمت وبك آمنت وعليك توكلت وعلى رزقك أفطرت. سبحان ذي الملك والملكوت، سبحان ذي العزة والعظمة والهيبة والقدرة والكبرياء والجبروت. سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت. سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح. اللهم أجرنا من النار يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم اجعل صيامي فيه صيام الصائمين، وقيامي فيه قيام القائمين، ونبهني فيه عن نومة الغافلين، وهب لي جرمي فيه يا إله العالمين، واعف عني يا عافيا عن المجرمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أستغفر الله ربي من
اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. صدق الله